Not 100 men no more could ever do. Just like the rain down in Africa. It's gonna take some time, but I know you're worth fighting for. I'd fight for you. I'd fight for you. I'd fight for you. I'd fight for you. حبايبي، انتظرونا بمسلسل قلب التفاحة على قناة العراقية من مركز باربي، كادر نساء، بطولة كادر نسائي، إخراج الأستاذ صفاء عيدي. وتحياتي لكم، أني أمثل شخصية غزالة بالمسلسل. انتظرونا قريبا. أحبكم كوما، أمان الله. I could be getting right this time. As long as you're prepared to fight, prepared to fight. I don't wanna live another day without your body next to me. I'm not gonna let them break us down. 'Cause baby, I know now, know now, know now. It's gonna take a lot to drag me away from you. I'll fight for you. There's nothing that 100 men no more can ever do. I'll fight for you. Just like the انتظرونا في رمضان، مسلسل قلب التفاحة إن شاء الله على شاشة قناة العراقية. راح تشوفوني بشخصية مختلفة، وإن شاء الله أتنال رضاكم من داخل مركز باربي بالتجميل والليزر. I'll fight for you. I'll fight for you. I'll fight for you. استنونا برمضان في مسلسل قلب التفاحة من مركز باربي على قناة العراقية. شاهد علي. كل عام وانتم بخير، ان شاء الله رمضان خير ومحبة ومبارك على كل العراقيين. انتظرونا في رمضان على قناة العراقية ومسلسل قلب تفاحة. هذا المسلسل اللي راح يكون لأول مرة مختلف، يعني من الدراما إلى كل الأعمال، لأن هو يضم عنصر نسوي. راح يكون ويانا بالبطولة الست زهور علاء والست نسمة وأماني علاء وصبا إبراهيم، وأكيد ويانا ما ننساها الماكيرة حنونة. قلت لك. وأكيد مجموعة حلوة ويانا راح تكون نجلاء فهمي. أتمنى هذا العمل ينال رضاكم، وشي مختلف، كوميديا كلش حلوة نظيفة، تهدف إلى أشياء جميلة. إن شاء الله يا ربي ندخل كل البسمة إلى كل بيت عراقي. مثل ما تشوفون أني غير شكل ما شاء الله، حلوة بس حلوة مقبولة. شخصيتي هي فوفا. أني ما أريد قالوا تكلمي عن الشخصية، أني ما أريد أحكي عليها، أريد أخليها مفاجأة، لأن شخصية كوميدية كلش حلوة ومشاكسات، وتحاول تطمح إنه تغير شكلها، بركي الله إن شاء الله تغيرها ست زهور. تحياتي إلى كل اللي يتابعونا، تحياتنا إلى مركز باربي على هاي الاستضافة الحلوة اللي خلونا نصور بهذا المكان. شكرا لهم، شكرا للدكتورة رفيف الياسري طبعا على هذا الاهتمام من ميك اب وشعر إلى كل شيء، هي متعاونة ويانا. شكرا لكل اللي راح يشاهدنا في رمضان على قناة العراقية. تحياتي لكم الفنانة تمارا جمال. كاميرا 3، 2، 1.